السلام عليكم. معاكم غدير. وصفتنا النهاردة هعمل فطاير. ده نوع من انواع المعجنات، هنا في الخليج مشهور قوي. محتاجة عندي ده نص كيلو دقيق، عليه رشة ملح، عندي نص كوباية زيت، 3 معالق سكر كبيرة، معلقة خميرة كبيرة، 3 معالق حليب بودر كبار، عندي مية دافية للعجن، وعلبة زبادي. بس ده اللي انا محتاجاه. هحط السكر والخميرة على الدقيق، اللبن البودر، هقلب المكونات الجافة مع بعض بحيث تتدخل كلها. هحط نص كوباية الزيت، هقلب بالشكل ده. هحاول ادخل الزيت في قلب الدقيق بحيث ان الدقيق يتشرب الزيت كويس. ده شكل الدقيق عندي بعد ما شربته الزيت. هحط علبة الزبادي، هخلطهم بالشكل ده. خلاص انا هنا دخلت الزيت مع الدقيق، وبعد كده نزلت عليهم بالزبادي وقلبتهم كويس. عندي هنا دي كوباية مية دافية، هبدأ اضيفها للعجينة واحدة واحدة. خلاص انا عجنت العجينة، اخدت مني نص كوباية المية، ما اخدتش المية كلها، يدوب نص كوباية مية بس. وارد جدا عندك نوع الدقيق بتاعك ياخد اكتر من نص كوباية، ممكن ياخد بس ربع كوباية. نوع الدقيق بيختلف، ودي حاجة انا حابة انبه عليها. ممكن الدقيق بتاعك ياخد سمنة اكتر من المقدار اللي انا قلته، ياخد مية اكتر من اللي انا قلتها، ممكن ياخد اقل زيت او سمنة او مية على حسب نوع الدقيق. عندي هنا ده شكل العجينة بعد ما اتعجنت، ده القوام بتاعها. بصوا، عجينة ناعمة وطرية، وده القوام اللي احنا عايزينه. بتتعجن حوالي 10 دقايق، هي بتحتاج عجن كتير. وده شكلها، شايفين عامله ازاي؟ حلوه قوي. انا هنا هغطيها بستريتش واسيبها ترتاح عندي شويه. خلاص العجينه بتاعتي خمرت ما شاء الله وارتفعت اهي. نزلها كده. انا عندي هنا محتاجه للحشو ايه؟ عندي دي جبنه حلوم، انا بجيبها انقعها في ميه واغير لها الميه كذا مره لحد ما تنزل الملح اللي فيها، لان هي بتبقى مالحه. عندي دي دقه زعتر، عندي هنا دي لبنه نقانق اللي هي السوسيس. عندي هنا انا مقطعاها سلايس كده، ودي انا مقطعاها مربعات صغيره. عندي جبنه مشكله، عندي جبنه كرافت اللي هي الجبنه الكاسات او الكوبايات. هحتاج للوش عندي دي معلقه صغيره اللي هي معلقه الشاي سكر، ومعلقه لبن بودر، شويه لبن، ربع معلقه صغيره قهوه سريعه الذوبان اللي هي نسكافيه البلاد. عندي هنا حبه بركه وسمسم. هنا تقدروا تستغنوا عن الخليط اللي انا عاملاه ده وتستخدموا صفار بيضة مع شوية خل علشان الزفارة، بس انا بصراحة بفضل الخليط ده. كمان بالنسبة للحشوة يا جماعة تقدروا تستخدموا اي حاجة انتوا تحبوها، تحطوا اي حشوة تيجي على بالكم، افتحوا التلاجة وطلعوا اللي موجود فيها، بسطرمة، لحمة، فراخ، اي حاجة تحبوها. مش لازم تتقيدوا بالمقادير اللي انا بقولها او المكونات اللي موجودة عندي، كل واحد حسب الامكانيات المتوفرة عنده. عندي هنا دقيق هرشه بالشكل ده كده. دي العجينة هبدأ اخد منها كور بالشكل ده كده صغنونة، والفها كده. ده شكلها. احطها عندي، اخد كورة تانية واحطها هنا، خليها بعيد شوية علشان تخمر. هكمل باقي الكمية بتاعتي. خلاص الكمية بتاعتي انا خلصتها، قطعت شوية كبار وشوية صغيرين، غطيتها بس بحاجة بلاستيك وهغطيها كده، اسيبها بس ترتاح شوية علشان لما اجي اشتغل فيها ما تتعبنيش وتقعد تلم مني، وتكون سهلة في الفرد. خلاص العجينة ارتاحت، انا هفردها على دقيق. طبعا انا شغلت الفرن جنبي درجة حرارة عالية. النوع ده من الفطاير بيتخبز على صاجة. طبعا بما ان احنا الافران اللي عندنا عادية مش زي بتاعة المحلات، انا بسخن الفرن درجة حرارته عالية، وبحط فيه الصينية اللي هخبز فيها، بحطها فاضية واطلعها احط عليها الفطاير، وبعد كده بدخلها الفرن تاخد لون من تحت، وبعد كده برفعها تاخد لون من فوق بس. وما بنطولش عليها علشان ما تنشفش، انا محتاجاها تكون رفيعة بالشكل ده، ما تكونش اتخن من كده، لان احنا لسه هنقفلها على بعضها. وزي ما قلت هي ما بتاخدش وقت خالص في الفرن عشان ما تبقاش عجين من جوه لما تستوي. هي المفروض ان دي
يعني مدوره، بس انا النشابه عندي رخمه شويه. انا دي هحشيها جبنه كرافت، وطبعا ما بنحطش كميه كبيره علشان هي بتسيح وبتخرج براها. المفروض بيتحط معاها، هي اسمها بيبقى اسمها كرافت مورتاديلا. مورتاديلا اللي هو اللانشون، بس انا مفيش عندي، فهحط معاها اللي هو السوسيس اللي انا مقطعاه مكعبات ده. هقفلها كده من فوق، بضم الناحيه دي مع الناحيه دي، نقفل كويس علشان انا مش عايزه الجبنه تخرج بره كده. وهاجي اضم دي برضو عليها كده، وهنا بنفس الشكل ده. عشان تديني نفس الشكل اللي بيتباع في المحلات. بنضغط على العجينه كويس، ما تقلقوش العجينه معايا لينه مش هيحصل لها حاجه. وبنقفل كده، وبعد كده بنلفها بالشكل ده، يعني بنعمل لها شكل. بحط صبعي وباخدها كده واتنيها لتحت، وده بيكون الشكل النهائي بتاعها. انا هخليها هنا واعمل واحده كمان. هرش شويه دقيق، عايزه اخليها تاخد شكل بيضاوي. بالشكل ده. انا بس هعمل فيها كام فتحه من تحت علشان ما تتنفخش، انا مش عايزاها تكون منفوخه. دي هعملها بالحلوم، بالجبنه الحلوم. انا هعمل فتحه صغنونه من هنا كده، وزيها الناحيه التانيه، عشان اقفلها. وارفعها كده، وبرضو اقفلها من هنا. خلاص دي اللي بالحلوم، هحطها برضو عندي هنا. دي انا هعملها بدقة الزعتر. انا بس عايزاها تبقى مش تخينة قوي، عايزة ارققها شوية. نحاول نرقق على قد ما نقدر واحنا بنفردها. نعمل فيها فتحات كده. هنا انا ضفت زيت الزيتون على دقة الزعتر، هي دي طريقتها. كمان تقدروا تاكلوا دقة الزعتر دي مع لبنة مع جبنة، بتتقدم بكذا طريقة. كمان ممكن تاكلوها كده مع عيش بس، او تحمصوا عيش في الفرن وتاكلوها معاه، طعمها حلو قوي. او مع الجبنة القريش برضو بتكون جميلة جدا. هبدأ اوزع هنا كده على كل الفطيرة. ده شكل الفطيرة بعد ما فردت عليها دقة الزعتر والزيت الزيتون. وزي ما قلت انا حاطه عندي صينيه في الفرن فاضيه، فرن شغال درجه حراره عاليه. متقلقوش يا جماعه، هتعرفوا تنقلوها بسهوله. انا نقلتها هنا اهي. اخد فطيره الحلوم برضو احطها عندي هنا. هجيب الخليط بتاعي وابدا ادهن بيه كده. احط سمسم وحبه البركه. احط فطيره الكرافت ادهنها بالخليط ده. هضيف لها برضو شويه سمسم وشويه حبه البركه. هاخدها زي ما قلت ادخل الفرن درجه حرارته عاليه. حاطه الشبكه تحت خالص، مجرد ما هتاخد لون من تحت هرفعها فوق تاخد لون. خلاص دي اول واحده انا دخلتها الفرن بعد ما طلعت.
انا بس هغطيها بحاجة دقايق بس علشان انا مش عايزاها تنشف. خلاص ده الشكل النهائي للفطاير بعد ما خلصتها. انا هقدمها مع مخلل مشكل. ده شكل السوا بتاعها ولونها حلو قوي، ومن تحت كمان واخده لون حلو. شكلها حلو قوي يا جماعه، وكمان طعمها حلو جدا جدا جدا. طبعا اللي عايش في الخليج هنا عارف انا بتكلم عن ايه، لان الفطاير دي معروفه هنا ودارجه جدا. ممكن تفطروا بيها او تتعشوا بيها، حلوه قوي. انا عاملاها للعشاء للولاد. يلا بقى اللي يشوف الفيديو يقوم يجربها، وبجد انا متاكده انها هتعجبكم ان شاء الله. اتمنى يا جماعه تجربوها وتعجبكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.